مساكم الله بالخير. الحين وصلنا حديقة السلام، صراحة ما شاء الله تبارك الله أجواء ولا أحلى، مليانة بشر والبنات جبناهم الصغار معانا. الله يصلحك الله يصلحك، يوم إن فيك عبط. أميرة أميرة، حلوة الحديقة هذه؟ ها؟ تبي نروح الحديقة هذه ولا نروح ملاهي؟ يعني هذه عجبتك؟ ليش عجبتك؟ ليش عجبتك؟ عشان فيها بحيرة؟ صح؟ عشان فيها بحيرة صح؟ شلة هنا كلها. شوفون نور السماء كيف طالع. وأنا عندي كعشة هنا عشان تنام. أبيها ترقد. نامي نامي يا راحي نامي. ها؟ إيش فيك؟ الله، شوف السمك يا جماعة الخير في هذه البحيرة الجميلة. شوفون السمكات يا بنات. ايوه حلوة السمكات. ايوه حلوة. يلا اللي تبغى تسبح معاي تجي يلا بسرعة. الحديقة ما شاء الله مليانة بشر، فعليا مليانة بشر. والجو حلو والعالم. لا انا جالسة تلعب في هالبحيرة. والله الحديقة فل فل فل. وتقول عشان جيت انا الحديقه صح؟ الله لنا من الاجازه، الاجازه جابت العالم كله ما شاء الله تبارك الله. هولا بالزين، والله الغبار جاء يوم جاء ذا الوجه الحديقه، جاء الغبار على طول. حموله وسلام، كيفك يا اخوي؟ ايش اخبارك؟ قولي سلام. بالغمازات بالغمازات ما شاء الله تبارك الله. ايش الغمازات الحلوة هذه؟ ايش الغمازات؟ قول يا بابا انت حلو. قول يا بابا انت حلو. امل امل يلا روح نلعب. نلعب ملاهي؟ تبي تلعبين ملاهي ولا لا؟ خلاص العب انا واميرة. اميرة اميرة ما شاء الله من هالصغير ذا. ما شاء الله. انا ما ادري ترى ما من تبعنا ذول صح الورد؟ هذا ما من عندك ولا من عند زهران ولا عند واحد من الاولاد؟ ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله عليهم، كل يوم ما حد جايب لي ورع جديد، هذا تبعي بسم الله ما شاء الله. انا واضح اذا شفت صيني ياباني يعني منه تبعي. يا ربي يصلحكم. هل هذا من عيالك انور؟ لا لا هذا حبيبي عبيدول. ونعم يا عبيدول ما شاء الله عليك. ذكريات ذكريات، كل شيء فينا ذكريات. يا دنيا يا دنيا ايش سويتي يا دنيا؟ يا دنيا يا دنيا ايش سويتي يا دنيا؟ حتى عز الناس تغيروا، ايش سويتي يا دنيا؟ ذكريات ذكريات، ايش سويتي يا دنيا؟ والله حلوه الشيله هذه، الاطفال عندي صايرين يحبوا. صراحة الجو جميل لكن الغبار جاء خرب الدنيا صراحة. الغبار حاسنة، إذا كانت الجلسة ترد الروح والله. الحمد لله، الواحد إذا بيجي الحديقة لازم يتأكد أول شيء جواء فيها غبار ولا ما فيها غبار. أنت وهقنا حنا والله، بس فوق ذلك ما رجعت والله، يعني جالس متحمل الغبار والتراب. شوفوا الجو طبعا هنا في الحديقة لما تكون الجو جميل وما في غبار كذا، صراحة الممشى هنا يكفيك تمشي بس كذا. شوف شوف جو الغابات، جو الطبيعة.